سلام البنات، نتمنى تكونوا بخير. راني هنايا في الميدان. اليوم رانا لو 15 جويي، نوفو اريفاج تاع اليوم. ها هو راه كاين نيطوايور فابور امان كما راكم تشوفوا فيه امان، بصح راني نشوف بلي كاع مرافدينه، باقي غير واحد. هذا عاد حطوه غير اليوم، فيه كاع لي زاكسيسوار تاوعه، غارونتي 3 ans. هنايا كاين بالي سيربيير، ها هو لا يدير 10 euros. بولفيريزاتور انتيغري، ها هو لا 3 ans غارونتي. البنات هذا ساهل، خير من هذاك لو سويتو اللي تستعمل للبيدو. ها هو لا سي بلو براتيك. هنايا ديري ريزيرفوار تاع لو، وفيه زوج تاع لي ووس هادو لي سيربيير، زوج انكلو فيه الداخل، دايرين له غارونتي. وهنايا كاين ميني، جابوا ميني فونتيلاتور مالك اون كولون، يدير 17 اورو. هما في البيضه وفي الكحله، شوفوا فيها غارونتي 3 ans تاني تاع 15، فيها 15 واط، لا بويسونس دو 15 واط، فيها 2 فيتاس دو فونتيلاسيون. كاين نيتوايور دو فيتر، ها هو بلو براتيك امان كما راكم تشوفوا فيه. هذا البنات يدير 25 اورو. ها هو عندها بروبليم تاع لي فيتر اي تو، اي ميم بور لي ميروار اوسي. ها هو مليح، دايرينه ايكال ثاني، دايرينه ادابتي او سورفاس ليس كي لا كابين تاع الدوش والكارلاج. وهنايا راني نشوف بلي هادو لي زاسبيراتور روبو، هما راكم تشوفوا فيهم هادو راهم داينهم كاع، باقي غير واحد. هذا عاد حطوا لا ريفاج غير البارح، نشوف اليوم ما كانش، باقي غير هذا لو سول يدير 139 اورو. فوالا ها هو مليح. هذا كاين تيليكوموند، تيليكوموند تجمي تادابتيه مع تريبلي مع البورطابل تاعك. فوالا ها هو هنايا بور لو باك ا بوسيير باش تبدليه. هنايا دي كابتور سونسيبل اونتي شوك، فوالا و دو بروس، فيه دو بروس pour un nettoyage efficace. Un panneau de commande à l'aide. Là, voilà, réglé. فيه لا غارونتي 3 ans. اللي حداها بيدل وراهي انتريسي لهذا الروبو يتحوس عليه، يدير 139 اورو. اللي خاصها ماشينه كودغ، ها هي لا، بصح ما راهم سمحوا لي البنات، ما جيرين لو بخي، راهم حاطينهم دركا. ها هي اللي انتريسي فوتوريير ولا تبغيها في الدار ثاني باش ما تضليش ديري العطفه غير روحك. فوالا ها هما لا كيما هادو يجيو كيما هكا. ها هي الريغلاج تاعها. البنات سمحوا لي ما راهمش دايرين لو بري تاعها، مازال ما داروش. فوالا هادشي هكا. وهنا دايرين لي ساك بور ماشينا كودغ، ها هما لا لي ساك تاعهم يجوا على هذا الشكل، يجوا كيما هكا. هيا فيهم افيك ان سونغل ديبول اللي تبغي ديرها فوق كتافها، وكاين هكا اون بوش سور لو دوفون. فوالا يدير 20 اورو، يدير 20 اورو البنات. ها هو لا هنايا كاين لي بواط دو رونجمون ثاني avec couverture à fermeture facile. هيا سوليد، يديروا غير 8 اورو. فيها 3 ها هما لا يجوا كيما هكا كبيره، الكبيره كاع دير 37 sur 26. ها هي ديروا لها كابتور ديكرون وشوفوا الديمونسيون. هنايا راه كاين سونترال فابور، فوالا سونترال فابور يدير 50 euros. Voilà, plus pratique. Il y a une point
كيفيلي دايرين ريزرفوار دو فيه وفلتر انتي كالكير، وهنايا افيك لا فابور ديبي، وهنايا التريكلي هذا دايرين جديد البنات. تقدري ديري فيه 2400 واط ولا غارونتي 3 زون. هذا تاني راهم كاع باقي غير 3 هنايا نشوف فيهم. هنا كاين دي ميني فونتيلاتور، فوالا كيديروا غير 12 اورو. هاي تجمي براتيك، تجمي تفديها معاك، ديري لها غير بالشارجور. ها هي لا تجمي ترفديها، ديري لها. هاي البنات لاغاليج يدير 8 اورو. فوالا هذا الموديل، يلا دي سنتر يديروا 4 اورو، فيها 10. فوالا فيها 10 اونتي ديرابونت كما كنتشوفوا في هنايا. كاين الصفرين تاني، الصفرين اونتي ديرابونت ملاح التيسيو ساتان ولا كيغليس. البنات كاين هادو كيت مان ليبر دو فواتور. فوالا تاع بور تيليفون موبيل ستوندار. فوالا ستوندار اللي تقدو فيكساسيون فاسيل. ها هي تركبيه وتهضري ليبرمون. فوالا دايرينها تكونيكتي بلوتوث و لو شارجور سي افيك لو شارجور تاع اليو سيغاريت. فوالا فيه بريز اليو سيغاريت. هذا يدير البنات 14 اورو. وهنا اللي يتحوس على دي غولات بيفوطونت. هما لا جايبين فيها 4 لو دو 4. انا اللي انتريسي انا نوري كاع لي كاتيجوري. دير 7 اورو. هنا راه كاين لي باغ دو توا. هما كما كنتشوفوا فيهم. فوالا لي باغ دو توا ماهمش باقيين بزاف تاني. هنا لي باغ دو توا دير تزيد بلوس دو باغاج. هنا الومنيوم دير 37 اورو. راه كاين اكستينكتور ا بريسيون يدير 10 اورو. وهنا بور بريكولاج هادو بور بانس اكلي. كاين كاع لي ديمونسيون انواع. كاين كبار، كاين كيما هكا تاني، كاين كيما هكا. هادو كاع يديروا 8 اورو. و لي روبون بور لي طرافو. ها هي لا لي روبون اديسيف تاني يديروا 3 اورو. بانتور كوفرونت فيها 5 لتر دير 12 اورو. pour l'intérieur et l'extérieur. Pour les promotions كاين هادو لي بلوك دو ملتي بريز يديروا au lieu de 20 اورو نديرين غير 14 اورو. ها هي لا فيهم 3 طب فيهم هنايا ديجيتال. ديجيتال تنجمي ديريها كونيكتي مع البورطابل تاعك. فوالا ديريهم. كاين هادو صغار تاني ديجيتال. هما لا ديريهم كونيكتي مع البورطابل تاعك. وكوموندي تاني فوكال. فوالا باش تحبسيها. ها هي بريز كونيكتي نقولوها au lieu de 10 اورو دايرينها غير 7 اورو. وهادو تاني ابليك مورال اون ليد. فوالا تاني ديجيتال تاني كونيكتي جوجل. سي اون ابليكاسيون ديريها في جوجل وتكونيكتي فيها غير من البورطابل تاعك. متبقايش كاع تنوضي وتطفي. فوالا
ديريها هنايا في لاسورتي مورال. شاهي لابليكاسيون ديريها في جوجل وديريها في البورطابل تاعك. نقعدو غير في لي بروموسيون. هنايا او ليو دو 12 اورو دايرينها غير 8 اورو دي شوزور. فوالا كاين كيما هكا، كاين هكا فوق كيما هكا، كاين كيما هكا. بزاف لي بوانتور. فوالا كاين بروموسيون تاع لي سوكيت تاني. فوالا فيها 3 نديرو غير 1.29 سوكيت. كاين اون نوار تاني. هاد البروتيج بي تاني ان كوطون. فوالا فيها 3 تاني دايرينها بروموسيون. هي البنات دايرينها غير 1.69 او ليو دو 3,50 €. وكاين لي ليكينغ اوسي. فوالا كاين لي طاي من الاس الام. كاين في الكريب، كاين في النوار. فوالا او ليو دو 5 € دايرينها غير 3,20 €. وهنايا لي روب تاني بروموسيون. لي روب كاين كيما هكا، كاين كيما هكا. باقيين غير هادو اللي باقيين البنات. هاهي اون نوار كاين كيما هكا. يجوا ميدي. هاهي دايرينها غير او ليو دو 9 € دايرينها غير 6 € البنات. هاهي انا ديت بالي سيربيير. فوالا على فابور. فوالا ديت واحد. غادي نجربه ونقول لكم في الكومونتير. وما تنساوش اللي حداها ليدر وانتيغيسي شافت كاش حاجه عجبتها تروح تديها، باسكو راهم يرفدوا في الصوالح. ديجا لاغيفاج تاع البارح ديجا ما بقى منه والو كما شفتوا. ديجا اليوم رانا الكانز وهما حطوا غير البارح الصوالح. هذه هي ولا حطوهم صباح بكري اليوم ورفدوهم الناس. فوالا البنات. هنايا نختم معكم الفيديو ونقول لكم استناو في الايامات الجايين ان شاء الله لاغيفاج جديد تاع ليدر. قلت نبارطاجي معكم لو بالي سيربيير اونغيزاتور اللي شريته. ها هو المونتاج تاعه ساهل بنات، بالخف تركبوه وحدكم غير بيديكم. ما تسحبوا. هيا وين بولفاريزاتور يخرج الماء. والريزيرفوار تاعه ها هو تقدروا تعمروه وتقلعوه بلو براتيك وتعمروه بالماء والبرودوي تاعين تخدموا به. لو سول فيها زوج تاع لي سيربيير وتقدوا نيمبورط كيل سيربيير كيفهم راهم كاينين في اكسيون رخاص اللي تبغي تبدل. كيما انايا ها هي عندي هذه تاع اكسيون غادي نخدم بها، ما غاديش نيوتيليزي الاخرين. فوالا وهنايا هاهي طاسه الماء. فوالا وتفوتوا يكون عندكم حاجه تاع غبره ولا بيتوسي. يكونش عندكم اميناج افون تقدروا. انا وريتها سيرتو بالنسبه للناس اللي راهم ايزيتين، البنات اللي راهم ايزيتي باش يشروها. فوالا انا قلت نديرها بلو براتيك قدامكم هكا باش تشوفوها. هذه هي البنات.